نسولكم على واحد الظاهرة لاحظتها، كيقولوها لي البنات، ولاحظت حتى بعض الرجال بوجههم حمر حتى هما كيعرضوا الفكره، وبغيت نعرف غير الراي ديالكم. انا ماشي على شي حاجه، بغيت نعرف شنو اللي كيبان لي هذا الامر عادي واللي ما تيبانش ليها عادي. دابا شي واحد كيتعرف على شي وحده، تيكون هو في مدينة وكتكون هي في مدينه، ياك؟ وبوجهه حمر، يعني بوجهه حمر كيبري، كيجي كيقول لها واش ما كتجيش للبلاصه الفلانيه. مثلا دخل عندي داك النهار واحد السيد قال لي راه كنبغيك، كنحماق عليك، عندك الخط تخربق كامل. المهم واش ما كتجيش للرباط؟ يعني انا مثلا انا كنهضر، انا الله اعوذ بالله من قلت انا مغروره، انا عارفه راسي، ولكن انا بنسولكم نتوما. انا نهز باليزتي نحط فيها شطايطي، ونهز الكار في الكار، ولا نهز كار، هو كار واحد حقا، كار واحد حتى للرباط، باش انا نمشي باش انت تشوفني انايا، باش نتشافوا، حيت زعما دوك اللي كاينين في اكادير قلال ما باش نتشافوا معاهم اصلا. ومنين هضرت مع شي بعض البنات لقيت انه فعلا كاينه شي بنت، ما بغيتش نقول شي حاجة والله العظيم، شيء يدمي القلب، كتقول لك راه هي كدي بلاصة حتى لواحد البلاصة باش يشوف هذاك السيد، حيت هو مقطع عليه الرجلين. وهو الا جا بعدا كاع جا وجا وركب وجا، شكون بعدا اللي يشوفو؟ شكون بعدا اللي جلس معاه بعدا يعطيه الوقت؟ خاصو يكون شي حاجة باش انت تخرجي عين من دارك باش تمشي تجلسي حداه في قهوة، تبقاي بحال كيدير لك l'entretien. حيت انا ضد الفكرة تماما، ما عرفتش شكون اللي بحالي، انا بغيت نعرف شكون بحالي، ما عندي حتى غرض. نوض انا، تنوض البنت بقدها وبقامتها وتخلص الكار، وتخلص ال train وتمشي باش تلاقى مع شي واحد. بغيت نسولك باختصار، الا كنتي انتي درتيها شي مرة ولا ناوية ديريها، واش normal؟ ما عندك حتى شي مشكل؟ ما خاطبك، ما مزوج بيك، نقولوا بعدا كاين جا لداركم وهذا وعنده ظروف وخدمته بعيدة وبغيتي تمشي تشوفيه، اتوحشتي. ما فهمتش انا خليت لكم هذا الموضوع للنقاش، بغيت غير نعرف واش normal هادشي ولا انا اللي فيا شي مشكل ماشي هو هذاك، حيت هادشي راه ماشي بحال طلع ليا دابا عاد كبرت، هادشي مني كنت بنت اصلا، ما كنتش كنكبر الشان لبوجعران. اللي بغاني هو كيدير مجهود، واللي بغاني ماشي يدير مجهود، خصو يدير 3 ولا 4 ولا 6 7 17 مجهود بعدا. ما فهمتش علاش ولينا هكا، شنو هما الاسباب؟ نخلي لكم النقاش في ال commentaire.